السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم الفيديو ديالي في احسن الاحوال. رمضان كريم. الله يدخل عليكم بالصحه والسلامه وكل ما تتمنوا ان شاء الله. اليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم تحت طلب بعض الاصدقاء على لاباط فويتي. طلبوها مني وانا نزلتها لهم اليوم. نتمنى تنال اعجابهم. اليوم ان شاء الله غادي نقدم معكم العجينه لاباط فويتي او العجينه المورقه اللي تجي سهله وبسيطه وفي متناول اي واحد، وراها سهله الا تبعتوا معايا المراحل كامله. الا تبعتوا معايا الفيديو حتى الاخير اكيد غادي تنجح معكم ان شاء الله. غادي نحضروا بها بزاف ديال الوصفات. خليكم معايا نشوفوا المقادير والطريقه ديال التحضير. تنحتاجوا العجينه ديال لاباط فويتي. عندي نص كيلو ديال السميد، عفوا ديال الفورص من النوعيه ممتازه. عندي الماء، عندي ربع ديال الزبده مانغارين، وعندي قبيصه ديال الملحه. نبداو على بركه الله. بسم الله. من بعد ما درت الدقيق في العجانه غندير الملحه صافي، وغادي نخلط العجينه بلا ما ندلكها. هذه هي العجينه. من بعد ما عجنتها في العجانه غادي ندير الدقيق درت الدقيق باش ما تلصقش العجينه. نحاول نقرص، ندير قريصه صافي. ودابا غادي نطلق العجينه بهذه الطريقه. العجينه ما خاصهاش تكون جاريه، خاصها تكون شويه ما قاصحه ما جاريه. الا كانت خفيفه ما تتبقى تلصق تتعذبنا. نطلقها مزيان بالمدلك، وفي نفس الوقت تندير الدقيق. انا درت العبار ديال نص كيلو، اللي بغى يدير كتر يضرب المقادير، يعني ما فيها لا مقادير لا والو. فيها نص كيلو ديال الدقيق، خاصو يكون من النوعيه ممتازه، والماء اللي غادي يكفاكم، الماء اللي غادي يكفى في العجينه، والملحه. 3 ديال المكونات فقط باش تنصايبوا لاباط فويتي. غادي نطلقها مزيان. دابا ناخذ الزبده، اي نوع بغيتو في الزبده مارغرين، ونضرب. ونطلقها واحد شويه صافي، وندير عليها العجينه بهذه الطريقه بحال المسمنه. خاص الزبده تدرق لينا، ما خاصهاش تبقى باينه. صافي غادي نديرها في بلاستيك غذائي
نخليها ترتاح واحد 10 دقائق ومن بعد نكملو. ندير الدقيق، غادي نضغط بهذه الطريقه. خاص نثبت العجينه على الزبده باش ملي ندير المدلك ما تقطعش ليا العجينه تخرج الزبده. هكا غادي نضغط بشويه بشويه، وضروري من الدقيق. صافي دابا غادي نبدا نورق في العجينه. دائما فاش تنبداو تنديروا ديك العمليه ديال زائد. دابا غادي ندير العرض اللي بغيت. دابا ناخذ العرض اللي بغيت، هاد نقلب العجينه باش تخدم على الطول، بالطول ماشي بالعرض. صافي هذا هو العرض اللي بغيت. ودابا نخدم بالطول. هاد العجينه المرقه تتبغي يكون بسط كبير، المكان يكون كبير، حيت خاصنا ندلكوها مزيان، نرقوها، خاصها تكون رقيقه. يعني في هاد التور الاول هي فين تتكون الخدمه. التور الاول اللي خاص الزبده ما تكونش باينه، تخدم مزيان. يعني التور الاول هو اللي تتكون فيه الخدمه، والزبده صافي تمشي مع الدقيق، ما تبقاش تبان، ما خاصهاش تبان الخدمه. كما قلت لكم تتكون في التور الاول. يعني هاد التور خاصنا نخدموه مزيان. الا ما تخدماتش الزبده في هاد التور الاول، راه واخا في التور الثاني والثالث ما غاديش، ما تبقى الزبده ما مخدوماش، غتكون باينه في العجينه بانها ما مخدوماش. دائما المدلك تنشدو من التحت وتنطلعو بحال هكا الفوق. دابا غادي نطوي العجينه بهذه الطريقه. انا درت دوبل تور، ما درتش تور سامبل، درت دوبل تور. يعني هذا تور وهذا تور، التور الاول والتور الثاني. انا دوبلتهم، دوبل تور. صافي غادي نخليها ترتاح واحد شويه العجينه. من بعد ما درت التور الاول، دابا غادي ندير التور الثاني. التور الاول هو اللي خاصو يتخدم مزيان، ما خاصش الزبده ما خاصهاش تبقى تبان.
ودابا غادي دائما تنديرو الدقيق، وغادي في الاول تنخدمو بحال زائد الطول والعرض. دابا غادي ناخد العرض اللي بغيت. قياس العرض اللي بغيت، ومن بعد غادي ندير الطول. صافي هاد العرض مزيان، ودابا غادي نخدم على الطول. دائما المدلك تنديرو الوسط وتنمشيو الفوق وتنطلعو، وفاش تنبغيو نهبطو تنجيبو المدلك الوسط وتنورقو من الفوق للاسفل. ضروري خاص هاد لاباط فويتي خاصها بوست يكون كبير باش نسرحوها مزيان. هي خاصها تسرح مزيان. ها هي الزبده بدات تدخل في العجينه، مابقاش تتبان. خاصنا نخدمو الزبده في التور الاول، يعني التور الاول اللي خاصو يتخدم مزيان. الا ما تخدماتش الزبده في التور الاول، واخا تنديرو التور الثاني والتور الثالث تتبقى الزبده باينه في العجينه. غادي نضيف الدقيق، نضيفو الدقيق وما نكثروش فيه. مثلا نديرو غير لتحت، ما نديروش الدقيق من الفوق باش تجي العجينه مورقه. الدقيق بزاف ما تيخليش العجينه تورق. صافي دابا هي العجينه صافي. نزيد شويه في العرض، خاصنا نعطيوه العرض. ها هي الزبده دخلات في العجينه مزيان، مبقاش تتبان. غادي نتني. انا دابا تنخدم بدوبل تور. هانتوما هذا هو التور الاول وهذا التور الثاني. انا تنخدم بدوبل تور، يعني هذا التور الاول والتور الثاني تنخدم بدوبل تور. دوبل تور يعني خاصني نخدم دوبل تور. خاصني ندير دابا 3 ديال التوار، كل تور فيه جوج، يعني 6 ديال التوار خاصني نخدمهم. الا خدمت بالتور عادي خاصني ندير 6 ديال التوار، يعني 6. ودابا حيت انا خدامه بدوبل تور خاصني ندير 3. دابا درت الاول وهاد الثاني وباقي ليا تور واحد. واحد المساله، الا بغينا نخدمو بالزبده سبيسيال
راه ما غاديش تنجح معنا نهائيا لاباط فويتي. علاش؟ حيت ما عندناش الظروف، ما عندناش في الدار ظروف اللي تساعدنا باش نخدموا لاباط فويتي بالزبده سبيسيال. خاص الطبله تكون بارده، العجينه بارده، الكليمه في الكوزينه. خاص الرخامه اللي نخدموا عليها رخامه عباره على طبله، عباره على واحد الطبله اللي تحت منها ثلاجه، وديك الرخامه تتكون بارده عفوا تماما، تتكون تحت منها ثلاجه وتتكون هي دي بارده. وما بين التور الاول والتور الثاني ضروري خاصها تدخل الثلاجه. اما هاد الزبده مانكاري اللي تنخدموا بها واخا ما نديروهاش في الثلاجه نهائيا راه تتنجح هاد العجينه 100%. اما بالنسبه الزبده سبيسيال راها صعيبه في الخدمه بزاف، حيت ما تنتوفرش على الظروف اللي خاصنا نخدموا فيها، خاص كلشي يكون بارد. غادي نكمل معكم هاد التور الاخير. انا غادي دائما المدلك تنديروه الوسط وتنطلعوا الفوق، تنضربوا الفوق ونجيبوا المدلك الوسط ونضربوا لتحت وناخذ العرض هو الاول. ضروري الا تبعتوا معايا المراحل كامله راه ان شاء الله غادي تنجح معكم من اول تجربه. ناخذ العرض ديما حنايا تنبقاو نديرو ديك العمليه ديال زائد، تنديرو الطول شويه، تنخدموا بالطول والعرض زائد. دابا غادي ندير العرض اللي انا باغا. هانتوما الزبده راه دخلات في العجينه، ما بقاش تتبان نهائيا، والعجينه راها تتجي ساهله، تتساعدنا ملي تدخل الزبده في العجينه راه العجينه تتولي ساهله باش تطلق. صافي غادي ناخذ هذا العرض هو اللي خاصني على حساب العرض عينكم ميزانكم، العرض اللي تبغيو تخدموا به. صافي غادي ندير الدقيق وغادي صافي. دابا غادي نطلق العجينه مزيان، ما حدنا تنرقوا العجينه، والعجينه تتنجح معنا باش الزبده ما تتبقى في حتى شي بلاصه، في حتى شي قنت. صافي دابا غادي نثني العجينه، نقص واحد شويه العجينه من هنا من الجناب، غادي نديرها الوسط باش ما تطيش، باش تجي مقاده. صافي ودابا غادي نثني العجينه ديالي، غادي نزيدها واحد التور واحد، حيت درت هاد العجينه زدتها
ونتلاقاو. غنكرر العمليه. غادي نطلق العجينه الطول والعرض زائد ندير العرض اللي بغيت، تناخذ العرض اللي بغيت في الاول قبل ما نطلق العجينه بزاف، حيت ملي تنطلقها تطول العجينه تجيني صعيبه باش نقلبها وندير العرض. هذه هي هذا هو التور الاخر. هاد العجينه تنديروا بها بزاف ديال الحوايج، بزاف ديال الوصفات. تنديروا فيها لي شوسون، لو فون، تنديروا ميني بيتزا، تنديروا بها لي كيش، بزاف ديال الوصفات. تنخرجوا من لاباط فويتي او العجينه مورقه. راها سهله، هي خاصها شويه ديال الخاطر، دغيا تنصايبوها دغيا تتوجد. مخاصناش نكترو فورس ما تيخليش داك الفيلطاج، ما تيخليش داك العجينه تجي مرقه. نديرو غير القياس صافي. غادي صافي انا كملت. انا غادي ندير التور الاخر، هو هذا دوبل تور اللي عندي. صافي هو هذا. العجينه دابا راها موجوده مقاده. صافي ساليناها، ما طلبتش منا وقت كثير ولا وقت. نقطع معكم العجينه باش تشوفوها كي جات. هانتوما تجي سهله، تجي زوينه بزاف، وان شاء الله. هانتوما الفيلطاج ديالها، وتجي ناجحه 100% وسهله. هي خاصها واحد شويه ديال الخاطر، خاصها الخدمه. ان شاء الله تجربوها في البيوت ديالكم وتنجح معكم. نتمنى الفيديو ديال اليوم ينال اعجابكم، وتحضروه في البيوت ديالكم. راها ساهله. هاد الوصفه لاباط فيوتي طلبتها مني صديقه ديالي، ما تتصدقش ليها، وقلت لها ان شاء الله ملي غادي نصايبها غادي نشاركها معكم باش تشوفوا الطريقه. راها ساهله واقتصاديه، ما فيهاش شي مقادير ولا. نتمنى تعجبكم وتجربوها في البيوت ديالكم. كالعاده الى عجبتكم الوصفه ديال اليوم ما تنساوش تبارطاجيوها بين الاهل والاحباب باش تعمل فائده. الى فيديو قادم بحول الله.